اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون صحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا هذا العلاج CRD فيتنام المنشأ، اللي ازيد الحالات اللي جاي يراسلونا عليها علاج الشخرة عند الدجاج او الحمام، نفس الشي يشتغل عليها. هذا بي مجموعة متكاملة للتنفسية والبلغم وموسع قصبات، تايلوسين وتليموفاب وبروموكسين وموسع قصبات دكساميثازون. هذا بروموكسين مقشع اللي يطلع البلغم من الدجاجة او الحيوان الحمامة. هاي موسع قصبات يخلي الطير يرتاح ويتنفس بسهولة. هذا استخدامه خاشوقة مال شاي على اللتر، تبدله يوميا لمدة 5 أيام، والأفضل 7 أيام تنطيها، تستمر عليه وإن شاء الله يتحسن الطير. هذا علاج الشخرة عند الدجاج أو الحمام، والله يحفظكم إن شاء الله.